بسم الله الرحمن الرحيم. من داخل محل ابو الليل الاستاذ مصطفى جذبتني اللوحه الفنيه الطبيعيه. ده لوكس، شاورع ده لوكس. ده لوكس ده حضرتك. ودي دي سريدي. ودي طماطم. دي طماطم. طماطم. ودي شعب مرجانيه. وده جندفلي عادي. ودي بصر. ده البصرة. وده قرش متحنط. ده قرش طبيعي متحنط يا جماعه. بكده عملنا حلقه على الراجل كان عايزها سليمه عشان يحنطها. احنا بنخلي الاجزاء الداخليه وبنسيب الدماغ والزعانف والديل ودي رقبة سليم. ده رقبة. وبعد كده بنفرغ الاحشاء وبنملاها بعد كده باجزاء تانية تتحنط زي الشكل اللي احنا شايفينه ده. ودي رقدايه صغيره. ده سرمباء الكبير، الدماغ الكبيره. سرمباء كبيره. ودي دي قوقعه كبيره جدا. حاجه جميله ولوحه فنيه. دي سريديا كبيره. شعب مرجانيه. حاجه لوحه فنيه يا جماعه تشرح القلب. يتوسطها سمكة قرش متحنطة. بطريقة جميلة. ونبدأ بقى حلقتنا مع الأستاذ مصطفى. أستاذ مصطفى، إيه الجمال ده؟ الدراك ده أحلى أكل بيتاكل. الدراك الكبير أحلى من الصغير. ليه بقى؟ الجزلة بتلاقيها كده وليها طعمها غير الصغير. طعمها حلو. دي دراجة بسم الله ما شاء الله، حجم كبير، الجسم متماسك وزي الفل. الكيلو فيها بكام الكبير ده؟ ده كيلو عامل 100 جنيه. 100 جنيه بس بتتباع بالكيلو، يعني اللي عايز ياخد كيلو بياخد. يعني ممكن تقطع وتتنضف وتتقطع بالبيع بالجزل. اللي عايز كيلو يعني متنضفه جاهزه ب 100 جنيه. بتنضفها. ودي سمكايه صدف. ده اسمه صدف. سمك جميل بس الناس كتير ما تعرفوش. احلى من الشعور. بس معلوش وارخص من الشعور. ارخص من الشعور ويعمل 50 جنيه. 50 جنيه. جميل والله. ناس كتير ما تعرفوش. ده طعمه احلى من الشعور. تعمل صينيه وسنجاري وآلية وشوربه وصياديه كل حاجه. والقروش دي قروش بلدي. دي قروش بلدي تعمل صواني ما فيهاش شوك ولا اي حاجه. بكام الكيلو فيها؟ الكيلو بتاعك 50 وكلها كالسيوم. دي عشان كلها فيتامينات وكالسيوم كلها. والحريد؟ الحريد ب 60. والبياض عامل 40. كويس. المحسني ده المحسني ده عامل 75. هو يا جماعه المحسني مش وحش بس هو خشن شويه وفي الطعم بيختلف شويه عن الشعور. يعني برضه هواة الشعور هو يتعمل شوربه كويس. قلي بينفد شويه، يعني بيكش شويه. مش من النوع ده البلدي بتاعنا. ده النوع البلدي مش من البعيد. يعني يعني انت معايا ان في اللي بينفد بتاع الخليج، انما ده البلدي بتاعنا. ده ما ينفدش. والكيلو فيها بكام؟ ده عامل 75. جميل. والكشر دي؟ الكشر ب 75 برضه. 75 يا جماعه. بصوا الكشرايه الزبط اللي عليها واللمعان العينين والشكل جميل. والصرع ده؟ الصرع ده عامل 50. من عيله المرجان. من عيله المرجان بس سعره بقى ارخص شويه. بكام ده؟ 50 حضرتك. 50 مرجان. الشوي بس كده. شوي وآلية. وده الحريد. ده حريد. بكام الحريد؟ ده الحريد ده ب 70. هو غالي عشان التصدير بيصدروه. بيتصدر دلوقتي. والخرمان عامل 50. والسوبيا عامله 140. تمام. ده فرخ بقى. ده فرخ كشر بيختلف بقى. السلخ. كده كيلو ونص، كيلو وربع دي. تجي لك كيلو ونص. ده سعره عامل 120 عشان الفلوس بتبقى غاليه شويه. والشراره عامله 40 جنيه. 40 جنيه. ما ده شعبيه، حاجه شعبيه الشراره. ربنا يملها لك بركه يا حاج. الشراره شوي بس ما تنفعش آلية. في ناس بياخدوها يقول لك وحشه. هي شوي بس. انا جربتها شوي حلوه. شوي جميل. كل سنه وانت طيب.